Today we will continue about one of the major pests that attack apple orchards, which is the rosy apple aphid, Dicephis plantagina. أحد أنواع المن اللي متخصص بس بالتفاحيات، واللي هو الروزي أبل أيفيد أو من التفاح الزهري أو الأحمر. Dicephis plantagina belong to the Homoptera from Aphididae, is one of the gall-forming aphid infesting apple trees regularly and inducing yellow curl of galls. طبعا الأيفيد من الحشرات اللي موجودة بتصيب كل أنواع الأشجار وكل البلانتيشنز أو النباتات اللي بنزرعها، ولكن هذا النبات المن بالأخص خطورته إنه هو بسبب جولز، بسبب تشكيل اللي هي النموات الخارجية على أغصان التفاح. بصيب طبعا كل أنواع التفاحيات، وبيؤدي لما نتيجة عملية امتصاص العصارة النباتية من التفاح بيأثر على فسيولوجيا الداخلية للنباتات، فبالتالي بصير عندنا إنه هو نمو لأنواع من النموات الخارجية بنسميها يا إما الجولز أو حتى التفاف الساق أو الأغصان بشكل التوائي. 3 species of aphids attacking apple: the green apple aphid, rosy apple aphid, and apple grain aphid. All of them attack the foliage of the apple. However, rosy apple aphid is one of the causing of most severe damage of most difficult of the 3 control. طبعا في عنا 3 أنواع من الأيفيدز أو المن بصيب التفاح أو وجد وسجلت على التفاح، اللي هي المن التفاح الأخضر، الروزي أبل أيفيد، وبرضه اللي هو الأبل جرين أيفيد، برضه من أنواع اللي هي بالأساس كانت تصيب المحاصيل، ولكن بدأ يصيب برضه التفاح. ولكن Dicephis plantagina أو الروزي أبل أيفيد هو أخطر أنواع هذه المن اللي بصيب التفاحيات. ليش؟ لأنه larger number of any type of aphid can stunt new growing and cause shooty mold to develop on fruits and leaves. Rosy apple aphid inject toxin with saliva that causes leaf to curl and the fruit to be distorted. هاي هي خطورته. كل الأنواع المن تمتص العصارة، ممكن تنقل أمراض فيروسية، ممكن تقلل من الإنتاج، من الكواليتي، من الجروث، ولكن هذا بفرز توكسينز. هدول التوكسينز اللي هي المواد السامة مسؤولة على إنه تأثر على الأوراق، بتصير الأوراق بشكل ملتوي، وبنفس الوقت حتى الفروت اللي هي بتصير ديسورتد، بتصير فيها مثل الستانتنج أو اللي هي عدم القدرة على النمو بشكل صحيح أو سليم. روزي أبل أيفيد اللي هو عم نشرح عنه يا حمزة. This species is considered one of the key pests in apple production, causing a long-term cause losses reaching up to 80% when no control measurement is taken. طبعا المن يعتبر من الحشرات الموسمية، يعني كل موسم رح يصير في عندك ظهور لأجيال من المن، ولكن هذا أخطرها على اللونج تيرم، على اللي هي مش المدى القصير، المدى الطويل، فبالتالي بتؤدي إلى إنك بتخسر 80% من الشجر اللي انت زارعه بالتفاحيات نتيجة الإصابة، خاصة إذا انت ما عملت مكافحة سليمة أو مكافحة صحيحة. Aphid infestation causes huge losses even at high light infestation. Therefore, control the threshold of the aphid is 0. عادة المن لما بدك تعمل الايكونوميك ثريشولد لإلها بيعتمد على حسب المحاصيل، ولكن في إشي بتراوح من 200 ل 400. ولكن هون لأنه وجود عدد قليل من المن كافي إنه يحدث ضرر فعلي وحقيقي على نمو الشجرة وقوتها، قدرتها على إنها تستمر وتعطي إنتاجية على اللونج تيرم، فبالتالي تعتبر الايكونوميك ثريشولد لإله 0، يعني مجرد وجود كم aphid على النبات ممكن يؤدي إلى خسارة الشجرة ككل. These damage leaves turn bright, coarsen on color. Relatively low number of rosy apple aphid can cause considerable damage. لأنه وجودها على الأوراق أو النباتات بيؤدي إلى الانجكشن للتوكسين، فبصير في عنا نوع من أنواع التلون على أوراق التفاح، وبالتالي بيأثر سلبا على النمو، فممكن إنه يأثر فيها بشكل كبير. هاي الروزي أبل أيفيد إجا اسمه روزي لأنه لونه بيجي على اللون الخمري،
طبعا هون عادة بتكون موجودة على الأوراق وبتؤدي إلى حدوث اللي هي التفاف أو الكيرلينج أو الالتواء في الأوراق. وشايفين هون حتى النموات الجديدة هاي مفروض حجم التفاحة اللي هي الكبيرة، ولكن هون بصير التفاحة نفسها بتصير بدل ما تكون كبيرة بصير فيها كأنها مثل البلاسم، بتصير نموات صغيرة. طبعا هون تكاثرها بشكل كبير بيؤدي إلى نتيجة امتصاص العصارة النباتية. طبعا هدول بالإضافة إلى أنه هي بتفرز توكسينز، حتى وجود الهاني ديو وجلود الانسلاخ برضو بيؤدي إلى حدوث اللي هي السوتي مولز. طيب هلا ايش اللي بصير؟ الفيميل feed on the underside of the young apple leaves, causing these infested leaves to curl and thicken and creating an open gall. Premature leaves shed occurs, and single Decephalus plantagina individual begin to be able to reduce the leaf roll stem and bend able in within 24 hours. هلا وجود حشرة كاملة أو فيميل أنثى من المن نتيجة عملية الامتصاص بتبدأ تتكاثر ببارثينوجينيسيس اللي هي التكاثر العذري. طبعا لما بتعمل عملية الامتصاص بتؤدي إلى حدوث التفاف للأوراق. طبعا هذا بصير في عنا اللي هو الأوبن جول، بصير في عنا اللي هي مثل النموات الخارجية على الساق، خاصة الساق الطرفية بصير يوقع كل الأوراق بتصير تتساقط، فبالتالي بصير في عندك مع نمو وجود اللي هي الجولز أو النموات الكروية الخارجية بصير في عندك التفاف بالأفرع الجانبية، وبالتالي خلال 24 ساعة بتبدأ تظهر عندك أعراض اللي هي إنه الستم أو اللي هي بنسميها ستم بند أو التفاف الساق خاصة للنموات الجديدة. Infested apple trees bear small and deformed fruit with fruit diameters and weight drastically reduced. طبعا بما انه انت صار في عندك التواء في الساق، فاي نموات او حمل من الثمار اللي موجود على هذا الفرع راح يصير في عندك حجمه راح يصير صغير، راح يصير في عندك stunting، راح يصير في عندك مثل عدم اكتمال نموه نتيجة وجود الالتواءات والجولز. The growth and infested shoot and root was found to be significantly reduced. The neighboring fruitlets affected and infested branches produces fewer flowers and following year when left untreated. طبعا هلا وجدوا انه حتى الجذور تتاثر نموها، فبالتالي الجذر بصير نموه مش طبيعي، الشجره نفسها نموها بصير ضعيف وبطيء، حتى الشجر المجاور لها رح يتاثر، بحيث انه السنه اللي بعديها راح يصير في حمل اقل للازهار، فبالتالي الحمل للثمار راح يقل، فبالتالي بيؤدي الى انخفاض في النوعيه وفي الكميه الانتاج. طبعا هذا في حالة انه ما تم مكافحة المن بشكل سليم. هلا the damage symptoms are considered to be due to aphid saliva secretion into the host leaves that secreted while intercellular probing during the food plant selection process and while feeding in the phloem. طبعا هاي كيف صارت؟ ما أسباب إنه يصير في عندك الريدكشن والنتوءات والالتفاف؟ طبعا نتيجة عملية التغذية. بتعرفوا المن أجزاء الفم في ثاقب ماص، وهو عم بمتص العصارة النباتية من النباتات بصير في عملية ارتجاع، يعني بيرجع جزء من المواد اللي عم بمتصها. عملية الارتجاع هاي عم بتأدي إنه بيعمل سكريشن، بفرز مواد سامة. هاي المواد السامة هي مسؤولة عن اللي هي التغيير الفسيولوجي والتركيب الفسيولوجي في النباتات، فبصير في عندك اللي هي الجول فورميشن، وبصير في عندنا اللي هي الستيم بند. saliva contain chemicals، هاي هي إنه هو بيحتوي على chemicals alter plant growth and these chemicals move from leaf to fruit causing fruit to remain small and become deformed and unmarketable. هلا هاي الكيميكالز اللي هي عبارة عن التوكسينز بتفوت تنتقل من الأوراق للساق للأغصان ومنها للثمار. مجرد ما وصلت على الثمار حجم الثمار بتوقف، يعني النمو، فبتضلها الثمار حجمها صغير، بتبطل تاخذ الحجم الطبيعي، فبتقدرش انت تسوقها لانها رح تطلع عندك زي حبات البندوره بدل ما تكون عندك زي اللي بصير في عندك اللي هو تشوهات في الجروث.
In addition, systematic effect of toxic saliva induce reduction in growth of the root and other woody tissue, which can have important impact on young trees they develop to mature parent structures. طبعا حتى هدول التوكسين مش بس تروح على الثمار وعلى الساق، بتنزل على الجذور، بتأثر على نمو الجذور وعلى نمو اللي هو الوودز اللي هي الخشب، أوعية الخشب. فبالتالي خاصة إذا إجت هاي على شجر عمره سنة سنتين اللي هو بيكون عبارة عن ساق واحد، فأي وجود جولز رح يسكر عندك اللي هي الأوعية الفاسكولار سيستم كلاته. إذا نزل على الجذور وصار في عندك تأثير سلبي عليها، الجذور مش رح تكبر، فبالتالي الشجرة مش رح توصل مرحلة اللي هي النضج اللي هي تبدأ في عملية إنتاج الثمار والبرودكشن. طب شو كيف دورة حياة الحشرة؟ Fertilized eggs are laid in autumn in bark and sprouts and smaller branches of apple trees and these is under the base of the bud. طبعا هذا بالخريف تبدأ الفيميلز تضع بيوض مخصبة عشان تعمل عملية الأوفر وينترينج أو اللي هو البيات الشتوي للموسم اللي بعديه. بتحطها طبعا بالشقوق وتحت البارك وتحت الأفرع حتى تحت البادز اللي هي البراعم النباتية. بعد ما تعمل الeggs hibernating during winter and hatch in early spring, hatching continue until apple buds reach half-inch green stage, which is in mid-April. It become reproductive adults and during apple blooming. فبالتالي هي بتضلها فترة الشتاء في مرحلة البيات الشتوي. مجرد ما يجي بداية الربيع بتبدأ هاي البيوض بعملية الفقس. طبعا تطلع بهاي المرحلة اللي بتكون فيها الابل بودز اللي هي البراعم التفاح، وصلت اللي هي الجرين ستيج اللي هي المرحلة الخضرية. هلا مجرد ما تكمل هدول بتوصل لمرحلة الماتشوريتي اللي هي الحشرة الكاملة في نص 4 اللي هي بتكون فيها الابل وصلت مرحلة البلومينج أو عملية اللي هي الإزهار، وبتبدأ بعملية يعني بيبدأ الدمج أو الضرر من المراحل الأولية لتكوين البراعم ونمو الشجرة. طبعا إذا كانت هاي في مرحلة في شجرة صغيرة عمرها 2-3 كل النموات رح تتشوه، كل البراعم رح تتأثر، حتى رح يتأثر الجروث. هلا فاندرتريكس اللي حكينا عنه هو في البداية اللي هو عبارة عن الجيل الأول للمخصب اللي بنتج من بيضة مخصبة اللي بنعتبره الجين الأول أو اللي هو الجيل first parthenogenetic generation start to appear from the fertilized eggs. فهذا تعريف الفاندرتريكس اللي هي the first parthenogenetic generation appear from fertilized egg، لأنه بعديها ببدأ عملية التكاثر البكري اللي هي بتصير تتوالد وليس تضع بيوض، اللي هو هذا هو اللي مسميه الفاندرتريكس. Each Fundatrix gives rise to a parthenogenetically reproducing line apterous viviparous female. هلا الأطوار اللي بتكون في البداية وصلت مرحلة الماتشوريتي ممكن تكون مجنحة، يعني على أساس إنها تنتقل وتلاقي العائل المناسب اللي تتطفل عليه. أما هدول فهم يبدأوا بوضع جيل من التوالد البكري. طبعا توالد بكري بدها تحط أفراد ما عندهم أجنحة، بيكونوا أبترس يعني ما مش مجنحين، يعني حركتهم قليلة، فبضلهم في المنطقة اللي هم بيكبروا فيها أو بيتغذوا عليها. About 6 parthenogenetic generation develop on the leaves and young shoot and apple. 6 أجيال، هذا أقل إشي. طبعا هذا في ممكن يكون في عندك تداخل بين الأجيال، يعني كل 14 يوم بيطلع لك جيل، كل 10 أيام بيعتمد على درجة الحرارة والإضاءة، فبالتالي في عندك تقريبا 6 أجيال خلال موسم نمو التفاح من شهر 4 لشهر اللي هو لبداية الخريف. هلا in June numerous colonies may be presented on apple. From June wing aphids are produced with the leaf are primary hosted and fly to secondary host plantago. هلا هذه الحشرة بالوضع الطبيعي عندها primary host و secondary host. البرايمري host اللي هو العائل الأساسي اللي بتتغذى عليه وبتاخذ كل احتياجاتها الغذائية بفترة اللي هي فترة الجروينج اللي هي الأبل. هلا في شهر 6 اللي هي بيكون مر عليها عدد من الأجيال، بتبدأ هدول يطلع منهم الوينجد ايفيد اللي هو الوينجد فورمز اللي هي المجنحة، الحشرات الايفيد المجنحة. الهدف منها انها تنتقل من البرايمري هوست اللي هو الابل للسكندري هوست اللي هو البلانتاجو. البلانتاجو اللي هي بنسميها عصا الراعي،
هذا عبارة عن نبتة عشبية دائما بتكون موجودة حوالين شجر التفاح. طبعا بتيجي بتنتقل عليها. هلا مجرد ما توصل للبلانتاجو 6 parthenogenetic generation develop in autumn, short day length and low temperature induce production of wing male. وبيطلع عنا الجينوبارا which both fly back to apple and the genopara deposit apterous sexual female that they produce the lay fertilized egg. طبعا هاي الدورة هذه في مرحلة اللي هي قبل ما تبدأ درجات الحرارة بالارتفاع وبتصير اللي هي موسم موجة الحر. طبعا بتنتقل بنهاية شهر 6 للبلانتاجو. طبعا بتكمل كمان 6 أجيال على البلانتاجو وبتتكاثر عليه بشكل كبير. مجرد ما تنزل درجات الحرارة وفترة الإضاءة تقل، لأنه بداية الربيع بصير الليل يطول والنهار يقصر، بتنتقل هدول اللي هو الوينج ميل والوينج فيميل بترجع بتعطي أجيال اللي هي المجنحة، بتنتقل مرة تانية على التفاح. ليش؟ عشان تصير عملية التزاوج وتحط بيوض المخصبة اللي حكينا عنهم في البداية، اللي هم بدها تعطينك اللي هي الفيرست جنريشن فانداتريكس بالسيزون اللي بعديه. هلا مجرد ما انتقلت رجعت يعني هاجرت مرة تانية على التفاح. طبعا بهاي المرحلة التفاح وصل مرحلة اللي هي الخريف، يعني أوراقه مش صالحة للتغذية، حتى الثمار احنا عملنا لها هارفست. فبس بتروح رايحة هناك بس عشان يصير عندك تزاوج، تحط بيوض مخصبة على شجر التفاح للجيل اللي بعده. طيب أنا هلأ كيف ممكن أكافحها؟ طبعا الأيفيد من الحشرات اللي سهل إنك تكافحها وصعب إنك برضو تكافحها، لأنه بتتكاثر بارثينوجينيسيس، يعني بتتكاثر توالد، يعني بتقدر تستخدم منها أي فرمونات. وحتى الفرمونات اللي بدك تستخدمها بدك تستخدمها بفترات محددة اللي هي الترابس اللي هي مرحلة اللي هي الطيران. هلا apple growers can monitor their trees carefully from rosy apple aphid when a few colonies can be rapidly infested an entire tree because these infestation can curl the leaves early to control. It's important. هلا حكينا انه هدول الايفيدز عدد قليل منهم، وجود عدد قليل منهم كافي انه يصير عندك الاصابه، فبالتالي لازم المزارع ضله يراقب حقله من حدوث اول اصابه على اساس انه يبدا بمراحل المكافحه المبكره، لانه قلنا لكم الايكونوميك ثريشولد لهي الحشره بوصل للصفر، فمجرد وجود كم من ايفيد او كم من كولوني كافي انه يصير عندك اللي هي الدمج. هلا once the leaves are tightly curled adequate spray coverage and control is more difficult. هلا تخيل انت ورق التفاح بدا ايش يعمل؟ مثل لفه السيجاره، مثل ورق السيجاره بصير يلف على حاله. طبعا الايفيد اللي جواه كيف بده يوصل له مبيدات؟ فبالتالي لازم ترش او تعمل مكافحه، اذا بدك تعمل كيميكال كنترول في المراحل الاوليه قبل ما تبدا الاوراق بالالتفاف، او انك بدك تستخدم مبيدات جهازيه اللي توصل للعصاره النباتيه. Number of predators often control the apple aphid is distorted leaf because it's open and determined if the aphids are a predator and present before making control decision. حتى قبل ما يعني إذا بدك تعمل ابلكيشن لكيميكال لازم تتأكد إنه الأعداء الحيوية اللي موجودة بشكل سواء طبيعي أو أنت أطلقها إنها مش موجودة داخل الأوراق اللي هي ملتفة، عشان ما تخسرش أعدائك الحيوية اللي موجودة سواء بشكل طبيعي أو أنت أطلقتها. Rosy apple aphid infestation often is unnoticed until the leaf curl damage is observed because control become extremely difficult once the leaf is tightly. Rosy apple aphid are the best controlled at the pink stage bud development before serious curl happen to the leaves. هلا زي ما حكينا مجرد ما تصير الأوراق التفت على حالها أو صار في عندك التفاف في الأوراق، طبعا الأيفيد صار كأنه محمي داخل هاي الأوراق الملتفة، فبالتالي صعب أنت إنك تستخدم أي مبيدات عليها. فأفضل مرحلة أنت بتستخدمها اللي هي بمرحلة البينك ستيج، اللي هي مرحلة اللي هي إنه يصير عندك البرعم الزهري اللي هو منتفخ، لسه ما صار في عندك نموات زهرية، يعني لسه ما صار في عندك بيتلز اللي هي تتساقط، وبنفس الوقت انت الاوراق لساتها في مراحل نموها لسه ما صار في عمليه اللي هي الالتفاف، فبالتالي انت بتكافح الفيرست جنريشن اللي طالع من البيوض اللي هي المخصبه، فبالتالي ما بصير في عندك تراكم للاجيال اللاحقه. هلا a twig may be examined during dormant period and overwintering eggs. However, no method exists in distinguishes
rosy apple aphid eggs from other 4 species of aphid overwintering in apple. predicting apple population based on egg number. طبعا هون في بعض الناس بيحكي لك طب احنا لو عملنا مراقبه لاعداد البيوض اللي موجوده على الافرع اللي هي خلال مرحله اللي هي الاوفر وينترنج او البيات الشتوي، طبعا ما فيش مجال انك تميز بين بيض الروزي ابل ايفيد من الانواع الثانيه، الانواع الثانيه مش كثير يعني مهمه مقارنه مع الروزي ابل ايفيد، ولكن ممكن انت تقدر انك تقول انه والله رح يطلع عندك population من الايفيد بناء على عدد البيوض اللي هي موجودة على الشجر. Rosy apple aphid can be monitoring at the pre-pink and pink stage apple development. طبعا أهم إشي لما بدك تراقب في الحقل إنه ببداية فصل الربيع يكون في عندك اللي هي monitoring system اللي هو نظام مراقبة جيد أو فعال عشان تراقب وجود الايفيد اللي هو عم بيخرج من البيوض خلال مرحلة اللي هي ما قبل المرحلة اللي هي البينك ستيج أو at the pink stage of the aphid apple development. طبعا بالإضافة للsampling should be done early enough to be able to apply aphid أو insecticide. Make 3-minute examination of 5-10 trees when orchards is counted. طبعا اللي هي عملية السكاوتنج لما بدك تيجي انت المفروض انك انت تاخد بشكل عينات في طريقة معينة على اساس انك تفحص اللي هي الشجر خاصة للروزي ابل ايفيد. Average number of fruit sprouts across all trees growing evidence of rosy apple aphid infestation. Repeat 3-minute examination at a petal fall. Examine tree during mid-season and determine the extent of root injury. طبعا هون بيحكي لك ايه في النظام اللي بدك تيجي، في عندنا نظام معين لفحص اللي هي الاشجار المصابة بالمن. بتعمل عملية examination بمراحل مختلفة بعدد مرات مختلفة، أي أوراق على الأرض أو أي براعم ثمرية ممكن توقع على الأرض ممكن إحنا نطلع عليها ونفحصها لوجود البيض أو وجود بدايات الأيفيدز عليها. طبعا أكتر إشي اللي هو فعال خاصة في المراحل الأساسية اللي إحنا لازم نركز عليها اللي هي الجيل الأول اللي هو مكافحة الفندتريكس الأول باستخدام الكيميكال كنترول باستخدام 1 إلى 2% application of insecticide, soap or summer horticulture oil can provide effective control of these aphid. طبعا هدول لما بدك تستخدمهم خاصة للهورتيكلتشر اويل اللي هو الزيوت الصيفية بدك تكون بمراحل اللي هي الربيع اللي هي بتكون درجات الحرارة لساتها مش مرتفعة ونسبة الرطوبة مش عالية، حتى الإضاءة فترة الإضاءة بتكون قصيرة والويف لايت اللي هو أشعة ضوئية مش كتير عالية اللي ممكن تسبب فايتوتوكسيسيتي على النباتات. وجود حتى يعني أنت هلأ في البيت أي واحد عنده شجرة بيصير يحكي لك على الشجرة في من، إيش بنقول له روح جيب لك شوية صابونة، بس صابونة النابلسية يعني مع شوية زيت ورشها عليها بتلاقي لأنه المن كتير حساس يعني أي لو رشيته بمي بتقدر تشيله عن النباتات. ولكن صابون اللي هاي الصابون النابلسية اللي هي البودرة مش بتحلها هيك بتكون هاي المطحونة أو المبروشة. الصابون النابلسية مع شوية زيت كاستر أول أو إشي بتقدر تستخدمه خاصة إذا كان في عندك مساحات صغيرة أو لنبات داخل البيت أو بدكش تستخدم مبيدات فبتقدر تستخدم أي أنواع من النباتات مثلا مثل البقدونس مثلا كثير بيجي عليه لو بدي استخدم صابون وزيت خلينا نحكي على هدول التفاصيل بعد هذا. لا بتقدر تستخدمه ولكن بدك تنتبه انه ما تكونش تركيزه عالي الصابونه، يعني مش كل ما زادت الصابونه ممكن تاثر ممكن تسبب لها فايتوتوكسيسيتي تحرقها للنباتات خاصه الاوراق اللي هي غضه، يعني انت بتحكي على نباتات ورقيه. اما احنا بنحكي على شجر تفاح ممكن تستخدم الهورتيكلتشر اويل في زيوت كتير ريفايند اويل اللي هي مكرره ممكن تستخدمها بتحط عليها صابونه على اساس انك تزيد فعاليتها لفتره طويله خاصه في المراحل الاولى. هلا monitoring an economic threshold on apples is very necessary either by they provide any residue control through the converge of essential. طبعا هلا احنا برضه بنقدر احنا نحدد بما انه حكينا انه الايكونوميك ثريشولد لها انه almost zero، فاحنا بهمنا انه نضلنا نعمل مراقبه على اساس انه نحدد امتى صار في عندنا جروث
او ظهور للجيل الاول عشان يتم عمليه مكافحته اول باول. هلا control of rosy apple aphid after the leaves have curled may be difficult. The effective control can be obtained with using summer horticulture oil treatment, which is devices as these may be incompatible to some other pesticide. طبعا بدنا ندير بالنا لما نستخدم السمر اويل او هورتيكلتشر اويل، يعني مش كل المبيدات قابله للخلط معه. يعني احنا المزارع عندنا لما بده يرش بقول لك انا في عندي مرض معين وفي عندي حشره معينه، انا بفضل انه يخلطهم مع بعض في نفس الرشه ورش مره واحده. هلا مش كل المبيدات قابله للخلط مع السمر اويل، فبالتالي بدك تدير بالك او بدك تعمل تجربه قبل ما تعمل عمليه الرش باستخدام السمر اويل. فبالتالي افضل طريقه رش المبيد او السمر اويل بالمراحل الاوليه لنمو التفاح، يعني ببدايه يعني بشهر 3 شهر 4 قبل ما تبدا الافيد تعمل عمليه التفاف للاوراق، على اساس انك تقدر تعمل عمليه المكافحه. برضه بدك تدير بالك انه هدول الشجر اللي عندك، لانه في بعض اصناف التفاح حساسه، فممكن يصير عندك فايتوتوكسيسيتي اللي هي سميه، فبتظهر عليها اعراض اللي هي السميه من المبيدات اللي انت عم تستخدمها، خاصة لما بترتفع درجات الحرارة. يعني حتى لما بدك ترش، في مرات بكون عندنا الربيع دافي او شوية حار، تقدرش تستخدم الهورتيكلتشر اويل في هاي المرحلة، لانه ممكن يأثر عليها ويؤدي الى حدوث اصابة اللي هي السمية. برضه الكونسنتريشن، يعني عادة شايفين تركيزه من 1 ل2، يعني شو يعني انا بحط لل100 لتر بحط 1 مل على اساس انه اعمل عمليه اللي هي المكافحه، فتركيزه كثير قليل لانه كميته هو من الزيوت صح انه زيت صيفي ولكنه تركيزه عالي. طيب هلا الديلاي دورمنت اويل، هلا الطريقه الاخرى انه انا بدي استخدم زيوت شتويه اللي هي اللي بنستخدمها احنا خلال فتره البيات الشتوي. هلا شو بياثر هذا؟ a delayed dormant oil application between a green tip and half inch control newly hatched aphid. هلا اذا احنا عاده الزيوت الشتويه امتى بنرشها بشهر 12 بشهر 1 على اساس انها بتكون الشجره كلها تخلصت من كل الاوراق ودخلت بيات او اللي هي الدورمنت ستيج. هلا كل البراعم اللي موجوده فيها بحاله اللي هي البيات، فبالتالي انا بقدر استخدم الزيوت الشتويه الثقيله. ولكن هون بنصحك، طبعا هذا بيعتمد على المنطقه، درجات الحراره، الاضاءه، كلياته، وحتى الصنف اللي بتزرع فيه بيعتمد عليهم بشكل كبير. بقول لك اخر استخدام او انك انت ترش الزيت الشتوي ممكن لحديت ما تيجي لهي بدايه اللي هو التبرعم الخضري، انه لما بصير عندك انتفاخ للاشجار للبراعم ممكن انت ترش الزيوت الشتويه قبلها بشوي عشان تعطيها مرحله كافيه، انه اي ايفيد بده يبدا يعمل هاتشنج لما يطلع يلاقي قدامه الزيت الشتوي اللي راح يعمل عمليه اللي هي قتل لإله. هلا failure to use proper time delay dormant oil application can or may require additional in-season treatment. في حالة انك انت رشيت في فترة يعني غلط، او انت رشيت وصار صار اشي مطرت الدنيا، اخرت شوي او قدمت شوي، لازم متلحق حالك بمعاملة معينة، سواء برشة مستبقة على اساس انها تلحق الايفيدز اللي عم بيطلع ببداية شهر 4. These in-season treatment may usually be more expensive and disturb beneficial insect that control secondary pests. طبعا إذا أنت فوتت الدورمنت أويل ديلاي ممكن يتأثر عليك سلبا، لأنه حتى لما تستخدم مبيد في مثلا بشهر 4 رح يأثر على الأعداء الحيوية اللي بتقاتل أو بتتغذى على حشرات أخرى غير الأيفيد، وبرضه ممكن إنها تكون شوية مكلفة لأنك بدك تعمل عملية تغطية كاملة، لأنه بشهر 4 و5 صار في عندك ظهور للأوراق اللي هي الكيرل ليف، فبده يصير في عندك تغطية كتيرة. وهيك احنا بنكون خلصنا تقريبا اللي هي الحشرات المهمة على الايفيدز. الاسبوع الجاي او بكره رح يكون في عنا تعويض ان شاء الله، رح نكمل عن اللي هي رح ناخذ محصول تاني اللي هو التوماتو والبوتيتو. يعطيكم العافية.